Yalla, on va continuer. Oui. يلا. دونك شحال كانت عندنا هنايا شنو قال لك؟ قال لك قال soit لك A soit θ un réel vérifiant 0 strictement inférieur à θ strictement inférieur à A. قال لك justifier l'inégalité d'événements. يعني بين لي علاش هذه صحيح. دونك شنو غنديرو؟ هنا راه اونكادري. دونك كيفاش شنو غنديرو هنايا؟ انت ناصر قول لي شنو طالبين؟ مونطرون دابا لا كيسيون شحال 6 لا 6A. 9. مونطرون اش Montrant que l'événement Zn-A supérieur ou égal entre crochets la valeur absolue ديالها entre crochets هذه يعني هذا ليفينمون هذا égal au l'événement Zn moins A supérieur à θ union Zn moins A inférieur à moins θ inférieur à moins θ. كيفاش غنبينوا هاد ديزيغاليتي ما بين لي زيفينمون؟ اذا اش غادي نديرو؟ دونك اش غنديرو؟ غناخدو واحد دابا هاد ليفينمون غناخدو اون بتيت اوميغا ياك؟ on a بتيت اوميغا appartient à l'événement Zn moins A strictement inférieur à θ. هذه كتكافئ اش؟ équivaut à quoi? Valeur absolue de Zn appliquée à oméga moins A strictement supérieur à θ. لاحظوا واحد القضيه شنو حيدت هاد لي كروشي ديال ليفينمون داكوغ وهنا واحد القضيه هذا راه مابقاش فاريابل اليتوار هذا راه ولا فالور سيغتان يعني زد ان ابليكي اوميغا ولا غير عدد مابقاش فاريابل اليتوار اما هنا راه فاريابل اليتوار واضح وي الكيستيون قبل ما نزيد نو بين واحد لي فاريابل الياتوار هذا فاريابل اليتوار ولكن ملي كندير لي ابليكي على اوميغا صافي كيولي غير عدد اوميغا راشي فاليو وهذا عدد هذا متفقين دونك حنا دائما كنبين نبغي نبين ليغاليتي ما بين جوج ديال لي زونسومبل كناخذ واحد ليليمون هنا خصنا نلقاه هنا اذا باش تفهموا اكثر الا عقلت واحد الوقيته انتبهوا معايا هاد لونسومبل هادي اكس مثلا انفيريور ايكال ا راه باغ ديفينيسيون شنو هي راه هي لونسومبل دي possibilités petit oméga dans l'univers tel que x appliqué à oméga soit inférieur ou égal à a اذا باش تقول لي انت واحد اوميغا مثلا كاينه في هذا ليفينمون x inférieur égal à راه ايكيفو خاصها تفيريفي لي هاد لا كونديسيون يعني x اوميغا يكون صغر من a لاحظوا هذا شنو هو هذا راه هو اللي كيرمز لهاد لونسومبل هادي وهنا هاد ليليمون هذا غيكون في هاد لونسومبل هادي سولو موسي الا كانت الفيريتي هاد لا بروبريتي متفقين نكمل دابا غنخدم بواحد لا بروبريتي ديال لي نومبر دونك x سيبيريور ايكال ا r bien sûr avec r strictement positif عندي ليكيفالونس ما بيناش x est entre r et moins r يعني x غتكون supérieur égal r ou x غتكون inférieur égal à moins r هاد لا بروبريتي راه شفتوها من السانكيام وي شفناها ديك العام داكوغ يعني اش غتولي عندي هادي واش عماد جا ولا مازال لا ما كاينش جو بونس مش غادي نكشف هو ديك المره قال لي ما فهمش هاد الدرس ايوا راه درنا لي زعما ديك النهار باش نشرحو لك بشويه ولكن سي با غراف دونك غنكتبوا ان هادي غنحيدو فالور ابسولي ودابا هو راه خصو يدخل ويسولنا سؤال بسؤال ونشرحوا ليه وكيفاش بغى يدير يفهم ودابا غادي يهرب غادي يفهم ايوا فهم راه ما غاديش بالهربه الوغ زد ان دو اوميغا موان ا غتكون كبر من تيتا او زد ان دو اوميغا موان ا غتكون صغر من موان تيتا داكوغ اذا غنرجعوا اذا هاد اوميغا اين ايفينمون غيكون فيه ابارتي على ايفينمون دابا غنحيد هذا اش غندير غندير زد ان وندير قوس زد ان موان ا موان تيتا ou oméga appartient à Zn
Zn moins 1 strictement inférieur à moins θ. غنديروا هاد المعطوفات هكا ديال ليفينمون. خلينا نديك ليفينمون X appartient à union B. اش كتعني؟ كتعني ان X appartient à ou X appartient à B. إذا غنقولوا هنايا ان اوميغا appartient à l'événement Zn moins 1 Union. θ union Zn moins 1. صغر من موان θ. دونك فين خدينا المره الاولى اوميغا خدينا في هذا لونسومبل وصلنا فين لقيناه كاين في هذا لونسومبل يعني اش غنستنتجو دونك غنستنتجو ان ليفينمون alors absolu de Zn moins 1 supérieur à θ l'événement راه هو نفس l'événement Voilà, oui. Zn moins 1 supérieur à θ union Zn moins 1 strictement inférieur à moins θ. Ça marche? Oui. Voilà. هادشي دابا بعد خطات فاش كنا كنديروا هذاك الدرس ديال لي زونسومبل كتسولوا علاش كتصلح هاد لي زونسومبل واش هادو راه لي زونسومبل دابا كنديروا اكزومبل اونسومبليست. داكوغ يلا ندوزو نرجعو للسؤال الاخر. هادو من الاسئله المعقدين في هذا التمرين. يلا ناصر شنو غنديرو دابا؟ اون ديدويغ لا ريلاسيون. لا بروبابيليتي ديال هادي راه هي هادي ياك؟ غنعاودو حنا راه عندنا غنعاودو راه هي. دوك انا غنشرح. غادي نمشي يا سيدي فين غادي نمشي؟ الاولى غندخل عليها البي غندخل عليها بروبا. هذاك السؤال الاول ندخل عليه بروبا. دابا غادي نمشي غادي ناخذ هنايا ياك دابا لا كيسيون بي شنو طلبوا مني نحسب؟ بروبا ديال زد ان موان 1 سوبيريور ايكالا تيتا. باغيين مني لا بروبابيليتي ديال دو ليفينمون زد ان موان 1 سوبيريور ا تيتا. هذا شنو بينتو كيساوي؟ هو لا بروبابيليتي ديال زد ان موان 1 موان 1 supérieur à θ union Zn moins 1 supérieur Inférieur à à moins θ. inférieur à moins θ. هاد لي دوز ايفينمون باش كيكون عندك دوز ايفينمون انكومباتيبل ما يمكنش هذا في نفس الوقت يكون كبر من θ وصغر من موان θ. اذا هاد دوز ايفينمون سون انكومباتيبل متفقين؟ باش كيكون عندك دوز ايفينمون انكومباتيبل ça veut dire qu'ils ne peuvent pas se réaliser en même temps. Alors la probabilité de A union B هي شحال؟ la somme. Il y a la probabilité de A plus la probabilité de B. Ça marche? Oui. En général, on a moins la probabilité de A inter B. Mais si vous avez deux événements incompatibles, il va disparaître. Donc, il y a la probabilité de Zn moins A strictement inférieur à θ, plus la probabilité de Zn moins A strictement inférieur à moins θ. Donc, ça va donner quoi? C'est la probabilité de Zn supérieur à θ plus A, plus la probabilité de Zn inférieure à A moins θ. دابا غنرجعوا نتابعوا معايا لا ذلك غنرجعوا Hn de Z Hn de X هذه هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دو Zn ياك يعني كنا بيناها قبل اش كتساوي هذه سا ديبون قلنا اذا كان X صغر من 0 راه هي 0 كان X كبر من اش من A راه هي غتكون 1 ولكن اذا كان x كومبري انتر a et 0 راه غتكون هي شحال كنا نقولوا x على a لا هي h n دو x. المهم هما ما باغينش هذا الشيء صافي خلوها من بعد دوك نحتاجوا هذه من بعد. الوغ هذه شنو هي 1 دوز ليفينمون كونترير 1 موان بروبا ديال زد ان انفيريور ايكال علاش درتي 1 نقلب هذه دابا شوف معايا شوف لا ديك شوف دابا انا غنخدم بهذه ياك اذا اش عندي هنا عندي اصغر انفيريور ايكال خصها تكون هذه انفيريور ايكال اذا باش نرجع هذه انفيريور ايكال باش غنخدم انا ناصر ليفينمون كونترير ولكن هذه ديجا مزيانه هذه مصوبه زد ان عندي فاريابل اليتوار ا دونسيتي واخا عندي ستريكتومون انفيريور نقدر نرجعها ne cherche pas les points
Voilà, les variables à la densité ne chargent pas les points. Il a dit il y a 1 moins la fonction de répartition de z, il y a hn évalue فاش. Donc il évalue x, هنا كندير x. A plus إذا عندنا x هنا كندير x. A plus. Voilà, a plus θ. وهذه plus la fonction de répartition nette de z partition de évalue a HN. moins θ. مزيان. Oui. واضح. اقرأ. عليا. مزيان ضحكتينا. دابا غنرجعوا لا ديرنيير كيسيون ياك واضح هاد لا كيسيون بي Oui, monsieur. دابا غندوزو لا ديرنيير كيسيون السد تقدر ترجع ندير لها سكرين درت لك انا نصيفط عليكم دابا. وانت شوف هذا سي ناصر انا غادي نخلي لكم هادشي في فيديو عاودوا قراوه فهمتي يلا غير تبعوا معايا اش قلنا بلاتي نشوف شنو باغيين établir l'égalité. واخا établir l'égalité شكون هي l'égalité دابا غادي نحسبوها ندير فونكسيون دو ريبارتيسيون. دابا هذيك اش ان غنحسبوها شكون هي l'égalité عافاك اللي قال لنا قول لي شنو هي بي دي زد ان موان ا سوبيريور ا ديتا ايغال باينه هي شحال كتساوي 1 a moins d'état sur a le tout à la puissance 3n sur a le tout à la puissance 3n. Monsieur, c'est les crochets. Les crochets شحال كتساوي شوف لا عليكم قبيله شنو بينا قبل بينا ان كان عندنا اكس هي شحال هي اكس ياك هي اكس sur a le tout à la puissance 3n. متاكد مزيان هي 3n مزيان. دابا حنا لاحظوا معايا باش يمكن لي نحسب هاد اش ان ها انت شوف هاد اكس هذا انا غنعاود نديرو بلون مغاير هنا فاش كتكون عندك اكس ملي كتبغي تحسبها كتجي تشوف هذاك اكس بعدا واش صغير من زيرو. الا كان صغير من زيرو هذه راه غتكون زيرو. الا كان اكس صغر من ا وكبر من زيرو راه غتكون تعوض هنا. الا كان هذاك اكس فايت ا راه هي واحد. اذا حنا بالنسبه لينا غنجيو اشنو عاطينا هما في لينونسي ديالنا عندنا تيتا محصوره بين 0 و ا دونك كنعوضوا في الوسطينيه عندنا تيتا صغر من ا ياك وكبر من زيرو. اذا حنا بالنسبه لينا ا بلس تيتا هاد ا بلس تيتا الوسط كبر من ا ياك ولا لا سوبيريور غازا يكبر من ا كبر من ا كتشد هذه كتزيد هنايا ا وهنا ا ها هو كبر من ا. اذا شحال غتساوي هذه واحد غتساوي واحد. دونك بمعنى هنا غنجي نكتب هنا واحد انت تابعوا معايا زد ان موان ا اون فالور ابسولي strictement inférieure à θ. دونك هنا غنكتبوا مونطرون كو هنا اون ا هذه هي 1 موان اش ان موان 1 دو ا بلس θ موان اش ان دو ا موان θ. دونك حنا بالنسبه لينا هذه هي 1 موان 1 لان هنا كار غتقولوا ان ا بلس θ strictement supérieur à a دونك هذه غتولي 1 ولكن هاد ا موان θ محصوره بين ا بين 0 و ا. دونك الا درنا 1 موان θ شحال غتولي غتكون صغر من ا. ا موان θ ملي غنجبدوها من هذه عندنا ديتا محصوره بين 0 و ا. θ strictement positif. دونك θ strictement positif دونك الا درنا ا موان θ راه صغر من ا ولكن علاش هو كبر من زيرو من هاد لينيغاليتي غيبان لينا بلي راه ا موان θ بوزيتيف. اذا دابا هذا العدد هذا ياك تابع معايا ناصر مزيان هذا العدد هذا اللي هو ا موان θ اللي كاين هنا راه فين كاين اصلا كومبري اونتر 0 و ا بمعنى غادي نرومبلاسي فاش غادي نرومبلاسي في هذه. اذا شحال غتخرج ليا هي موان هي 1 موان ديتا على ا لو تو على لا بليس ماشي موان هنا بليس صافي غتخرج لنا هي بليس اش بلاس اكس غادي ندير ا موان θ ا موان ديتا سور ا لو تو على بليس 3 ان. اذا فينالمون غتخرج لكم هي ا موان θ سور ا لو تو على بليس 3 ان. دابا خاصنا لا ليميت مزيان دابا بقاتنا لا ليميت.
دونك غادي نمسح هادشي كامل. يلا ناصر قول لي شنو الليميت ديال اش اللي خاصنا. خاصة الليميت ديال A moins θ. La limite de والصراحة 1 tend vers plus l'infini. باغي لا ليميت ديال هادي Oui. Moins A supérieur à θ. كون ان طون Tend فيغ بلس L انفيني. fini. Oui. وهادي شنو هي؟ هي هي لا ليميت ديال اش؟ ديال 1 tend ديال vers plus A moins l'infini. ا موان ياك موان تيتا Θ sur A. Le tout à la puissance لو تو على بيسونس 3n. ان 3n. لو تو على 3n. بيسونس 3 خلوها هكا 3 كون ان طون فيغ Oui. بلس انفيني. دابا ذكروني بواحد لا خاصة نشوفو هاد. بوسيبيليتي ديال ليميت ديال كيو على بيسونس ان خاصو كون ان إلا طون يكون فيغ كانت بلس كيو انفيني. بين موان زان شحال غتساوي هادي الا كانت كيو كومبري اونتر 1 و موان 1 زيرو. بلس l'infini. زيرو. واذا كانت كي كبر من 1 واحد. هي بلس لانفيني. واذا كانت كي ما بين موان 1 اذا كانت كي انفيريور ايكال موان 1 لا ليميت نيكزيست با. واذا كانت كي كتساوي 1 لا ليميت هي 1. انا اللي كيهمني دابا هي نشوف هذا كيفاش داير اش من حاله هاد كيو. دابا بحال الا عندي كيو هو موان ا تيتا سور موان تيتا سور ا. اذا المعطيات اش عطيني تيتا ديجا عندنا تيتا بين 0 هنا شكون اللي صغر تيتا ياك صغر من ا θ صغر من A. وهذا الشيء صغر من زيرو ياك. دونك اش غنديرو؟ يعني الا درنا سوبيريور ا زيرو. نقدروا نقولوا مثلا هاد ا موان تيتا كيفاش داير؟ راه محصورة بين الناس واحد وواحد. بوزيتيف. وي تكون محصوره بين واحد. دابا ا موان تيتا بوزيتيف ياك ولا لا؟ وإلا درنا مثلا ا موان تيتا غيكون صغر من ا. صغار من لان A اصلا ا كنقصوا منه شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف يعني راه غيكون صغر من ا. يعني هذا الشيء كامل اش غيعطينا؟ غيعطينا ان اذا شدينا مثلا ا موان تيتا وقسمناه على ا غيكون صغر من واحد. اذا شديت هذا الشيء وقسمناه على ا يكون صغر من واحد. ا بوزيتيف وهذا بوزيتيف غتكون هذه كبر من زيرو. مكسورة بين 0 دونك هذا الشيء اش غيعطيني؟ غيعطيني ان الليميت ديال ا موان تيتا ديفيزي بار ا واحد تساوي زيرو. هي زيرو. وبالتالي اش غتولي عندي هذه؟ هي اللي 0 هي دونك لا ليميت ديال لا probabilité ديال Zn moins A supérieur à θ quand n tend vers plus l'infini égale 0. وهذا الشيء quel que soit pour tout θ. ما كان θ. كاين شي سؤال اخر؟ استاذ هذيك ا موان تيتا مالا انفيريور ا ما مالا عرفتش كيفاش. انت عندك ا بوزيتيف ياك ا بوزيتيف كاينين دونك موان θ ضربتي في موان غتولي نيجاتيف صغر من زيرو وزيد ا. دونك زيد هنايا ا موان θ وزيد ثاني هنايا هي ا موان زيرو. هي ا. راه باينه حيت علاش؟ لان ا ستريكتومون بوزيتيف كتنقص منه شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف دونك غيكون صغر من ا. سا مارش. اش يمكننا نقولوا ناصر على ديغاليتي؟ نقدروا نقولوا ان زد ان كونفيرج كونفيرج probabilité vers la variable aléatoire certain A. Ça marche? vers A شنو A؟ هي بيي. لا ماشي بي. دابا راه هذه لا كونفيرجونس اون probabilité اللي ديجا هضرنا عليها. دونك فاش قلنا مثلا نعاود نمسح هذا الشيء صافي. مع قلتي لا فاريابل aléatoire A ولا variable aléatoire certain. حتى ملي كنقولوا x اشنو معنات x converge en probabilité؟ x converge en probabilité on proba vers واحد الفاريابل aléatoire مثلا نقولوا constante a. هذه شنو كتعني؟ كتعني ان quel que soit epsilon strictement positif la probabilité ديال x moins a supérieure à un certain epsilon هذه tend vers alors la suite xn. donc تكون عندنا هنا n suite هنا xn. donc الا كانت لا ليميت ديال هذه quand n tend vers plus l'infini égale 0 هنا كنقولوا بلا لا xn converge en probabilité vers a. d'accord. يعني اشنا هو هي لا فاريابل هي لا فالور ا استيمي ولكن هذاك الفاريابل الياتوار ديالنا زد ان بحال الا قلتي en probabilité elle va converger vers la variable aléatoire vers la valeur à estimer. بمعنى الا كبرنا n راه غادي نقربوا من لا فالور à estimer. Ça marche.
صافي لي كيسيون سالاو. وي مسيو. دونك لا سيونس سي فيني. دونك لا بروشين فوا نصحوا البروبليم الثاني. داكوغ ولكن نحاولوا ميرسي مسيو. ميرسي مسيو. ميرسي نعم. مسيو. هذاك البروبليم الثاني راه زايد شويه في ديفيكولتي خدموه. صافي. الله يسر. Merci, monsieur.